زنود الست سهلة وسريعة وألذ من الجاهزة، تعالوا نسويها مع بعض. حنجهز القشطة في قدر على النار، حنضيف لتر حليب، أول ما يسخن حنضيف عليه الخل، أول ما تفصل القريشة حنشيلها على جنب. في قدر تاني حنضيف حليب، حنضيف عليه سكر، نشا وسميد وحنقلبهم مع بعض على البارد. بعدها حنحطه على النار، أول ما يتقل قوامه حنرفعه ونضيف عليه القريشة وحنضيف عليه موية الزهر ونقلبهم مع بعض مظبوط. كده صارت القشطة جاهزة. حنغطيها ونخليها على جنب تبرد. هنبدأ نجهز العجينة، عجينة جلاش حنقطعها مقاس 4 أصابع تقريبا، وبعدها حنقص من طولها كمان 5 أصابع وحنحطها في النص وحنحط عليها القشطة ونقفلها من الجوانب وحنلفها رول 3 لفات وحنقص الزايد. حنلصق الأطراف بشوية موية عشان لا تفتح معانا وقت القلي. كده صارت جاهزة. وكده بعد ما قليناها وزيناها بالشيرة وزهر الليمون والفستق، إن شاء الله تعجبكم وبألف عافية.